السلام عليكم شباب. هذا طيور أرافل بأسود حسب ما تشوفون. هذا الطيور ما مطيرها أني، قبل فترة اشتريتها، بس عدم التفرغ أنا أريد أبيعها. وانتم حسب ما تشوفون الطيور عددها 100، كلها طيور حلوة ومال بعد، حاليا بالبلديات. هذا الطيور شوف عينكم. السلام عليكم شباب. هذا طيور أرافل بأسود حسب ما تشوفون. هذا الطيور ما مطيرها أني، قبل فترة اشتريتها، بس عدم التفرغ أنا أريد أبيعها. وانتم حسب ما تشوفون الطيور عددها 100، كلها طيور حلوة ومال بعد، حاليا بالبلديات. هذا الطيور شوف عينكم.